صاحبي كي راك داير؟ Ça va، لاباس؟ لاباس خويا. الحمد لله. صاحبي والله لا مسبوع نقرا، واحد يفوت واحد، والله واحد ما يفات. خصني غير كارو تاع دخان. مركتها صاحبي، مركتها. توضى للوحده، خاصك كارو تاع دخان. ما عندكش علبة تشري كارو تاع دخان؟ مركتها صاحبي. هذا علاه يطرطق هذا؟ انا قلت بالك تخلص راه بيطال سيدي، انا غير سوريك ما درتهاش. عبد الحق واش كاين يحشم هذا على الاقل لازم يخلصها بيه. صاحبي باين بلي قرب تاع السيد، باين مع ما بغاش كارو، ما بغاش يعطيه لي خويا. حبيت نوضع كارو كارو كارو، راني جاي نطلع صاحبي moral. انا بروحي ما كاش اللي يطلع لي ال moral. انا اللي غادي نطلع لك ال moral مالك يوم الحد العيد تاع من اليوم قدرتها العيد الصغير، parce que باش شرات لي araignée البارح بالطيب كي دايرة فيها العلوبه. الله يديرك، اليوم 14 فيفري عيد الحب مالك. وانا راني نشوف واحد يفوت بميت كبير دبوبات حمرين وكاع ما كذبت. imagine اليوم راني عارض صاحبي حقه عند حسن اللي يبيع الدجاج. يا راك عارفني. راني عارضك oui. ما كنتش خطي. حقه من تالي صاحبي واحد الزوج خدمة هذاك حسن تاع ال village. ما خايفين. غير بالدهان. oui. واحد السلاطه. oui كي راني يذوب يذوب حق. على بالك بلي كان هذيك les pubs تاعو اللي دور كنت نولي. هذا ما الخالي هذاك اللي عندها خطره اللي فاتت. انت تخلص؟ انا غادي نخلص. ايوا. هيا صاحبي. ورينا نبغي نشوفها بعيني. هيا صاحبي. مسعود مسعود. bonsoir دمرها طيب يحفظ اسمك عند شي وايا. مسعود، شوف فين ما تسمع العود تكون هنا ولا ما كنتش انا غادي نجيب عود. اسمعني مليح، السيمانة اللي فاتت عندي دعوه، انا عندي اسم حسن يعرفوني كاع الناس. كيما علمنا با. القهوة ما شاء الله، même الاستقبال تاع ال client عجبني، الله يبارك. كملوا بال rythme تاع خدمة تاع المهار. هذاك الوقت هذه تاعي خدمتي واحد. ما تبعتش بزاف، ما تبعتش بزاف، ما تبعتش بزاف. ما déjà اليوم على تهبيل وعرفت اليوم جاي زربه كي خبز اليوم. دجاج. واه. يعني زعما دجاج السير. ولا العيد حب. هيا صحيح، هيا بدل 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 بدل، صحيح الحياة راحت. ما بغيتش ندير شي شي نستنى. ولا ما عندك وين تروح، نروح نقول لك مسعود. ما تقوليش عندي صوالح، كل صوالحك لاحها اش عندك؟ قولي غير عندي ما عرفتش اش كاين صوالح، ولا عندك شنقره ولا راسك تسريع. ما تبوجيش، راني مستحقاك الخدمة des clients. وين غادي اسمح لي با. تعرفني، ما تقوليش اسمح لي با. واه شوية انا بنت شنو راك تقول؟ معليش. اليوم ويا خويا صاحبي ويا مثلا تاعهم ما تاعش القانون. السلام عليكم. عمي حسن اعطيني كيما تعبر يا عمي حسن. حسن الشعور تاعي راه مخمل، خاصني الدجاجة les morceaux les morceaux. يا يا أرزو. صح. مسعود، هيا مسعود هيا. هاني سيدي هاني سيدي. مرحبا بكم، مرحبا بكم خويا، مرحبا بكم. انا سدف صحيحه. سيدي حطوا احنا نحكموا. لا نجيبوا كاش. سيدي زوج مسعود ثلاثة ثلاثة مسعود سبعة سبعة مسعود. حسن زيد زيد طلعوا طلعوا اخويا خبر. ماما نخيل. اي لاباس نسبة تطقني. كني حسن بالدجاج، روح يا حسن. لا عنديش طبع عند الوالد، راك رابح يا حسن. يا حسن روح روح، راك رابح، انا ما تربحش تقاليزي يا حسن. شوف هذه الشبعه نخلص عليك فيها كارو. يا كمل خيرك. لا نجيب لك باكية. او déjà نقول لك قادر نروح خويا، والله لا نموت عليك. على بالك انا ما تقول لي قادر نمشي مليح وما يسواش، شوف انا كاع ما نديرش عليها. شوف مسعود، صاحبك انا الجمعة راح يشري دخان. طولها البورصة طولها. مش طول هذا الجمعة، عندها طابله تاعها، طابله تاعها. حسن اسمح لي نقاطعك، معليش خاطر. هذا. انا صاحبي راجل. هو راح يشري لي دخان وكلني وشربني وراح يشري لي دخان وباينه عجبتها كاش فيسا غادي يشريها لي، عليها طول. بصح طول بزاف. ما بالك فيسا كبيره. عيط. عيط واه، حنا تصدامنا حامي. عيط. دراهمنا. انت تصدامي حبيبي، تصدامي بارد، تصدامي بارد. عندي لك كيما كنت غاشي. غاشي، انا غاشي، خليته الغاشي. عيط له، عيط له. هاو يصور، هاو. اسمع. عمي حسن، اقوم به، دبر راسك دوي، انا كنت ساله 100 mille وراني كليتها الحم ودبر راسك. مسعود. عمي حسن. مسعود. عمي حسن. ريحته الاولى مسعود. عمي حسن ضرب العمي ما قتله. لا عمي، خليها يا حسن. حسن حسن. خليها حسن خير، ريح مسعود راني نجي. حسن ما تخلينيش. شو؟ خليني غير انا وياك. خليك أنا غير. لا لا لا، عبدي راه يشوف فيا واحد، تشوف الكمبيوتر طقني. ارجع مسعود غير. oui oui. مسعود، راني عند الباب انا. زيد مسعود، زيد مسعود، قلت له مسعود، مسعود. عمي حسن، عمي حسن، عمي حسن. ها هي تبنيت، ها هي وخرجني. يا كريس. والله ما فيه لا لا كريس، انا فيه. لا.